كيفاش عجبتها؟ طاطا دخلت من البوليسي، ما شافنيش حقاش ما شافنيش، حقاش يتفرج في فلسطين، حقاش مساكن اطفال فلسطين ضربوهم هذوك الاخرين، ضربوهم بالعافيه، ضربوهم بالقرطاسات، ضربوهم بواحد الصاروخ، حقاش هذوك فلسطين حقاش ظريفين، حقاش الاخرين ما يكون معاهم مساكن. مساكن، حقاش الاخرين اشرار. فينا بزاف. حتى حنا بقاو فينا بزاف، حقاش وليدات صغار ماتوا والناس كبار ماتوا، الرجال ماتوا، العيالات ماتوا. والله ياخذ فيهم الحق. شكون هادوك؟ اشرارين. كفار اللي كيقتلوا. كفار، حقاش نحملهم شطاطا الاخرين. الله ياخذ فيهم الحق يا رب. شوف طاطا تاكل الخبز الاتاي الزبده. طاطا واش الزبدة بلديه؟ زبدة بلديه عندنا بحال العروبيه، لا حقاش عندنا حنا في العربية صدعتيني، عاد حنا في العربية انا كنشريها بالفلوس. بالفلوس حنايا نشريو. ما تجيبش ليا واخا نص كيلو. كيلو كيلو واش كرتونة واش كرتونة؟ لا ماشي كرتون، كرتونة كاملة غتكوني كتبيعيها يا بنيتي. من نزل دابا البلدية ما عندناش. ايوا قلتي دابا وقت الربيع، حقا باقي وقيت. باقي وقت الربيع، حقاش البقرة ما جابتش الزبدة. ما جابتش الزبدة. جابت الحليب، جابت اللبن، جابت فرماج. ملي جابت الزبدة والحليب واللبن راه كتجيب الزبدة. كتجيبهاش معاها حقاش البقرة ما جاتش. ماشي طاطا، حقاش البقرة اللي عندنا في العروبية ديالنا مشاو لولادها ياكي، مشات البقرين ولادها، تقول لي مورا بان دوك الناس بان الزبدة، ودوك البقرين ولادها كيجيبوا لها الزبدة، كيجيبوا لها الزبدة من واحد البقرين اخرين ياكي. حقاش يتساخروا لها، تقول لي ماماهم سيروا جيبوا لي الزبدة والحليب واللبن بان نعطيهم من الناس اللي ساكنين عندهم. دابا ماشي الناس البنادم اللي كيعطي الزبدة البقرة. ولا ودابا وطاطا والبقرة اللي في العربية مشي لعند ولادها، سخر هذوك ولادها، تقول لهم سيروا عند البقرين الاخرين جيبوا من عندهم ها الزبدة ولا الحليب ولا اللبن باش نعطيهم لهاد الناس. حقاش حنا البقرة زوينة. لا حقاش البقرة ساكنة عندنا في الكوري، في الكوري، وكيسخروا ولاد البقرين، تقول لهم سيروا عند هذوك البقرين الاخرين صحابكم جبنا لهم الزبدة باش نعطيهم ولاد عباد الله اللي ساكنة عندهم، فهمتي؟ صحاب انت زبدة البقرة تجيبها للبوب بوحدها، جيبهاش بوحدها الزبدة البقرة بوحدها، تجيبها من واحد الناس واحد البقرة. لا الحماره سامعين نقول لك فين كتجي الزبدة. كتجي الزبدة كنحلبوا الحليب من البقرة. ايه كنخليوه يروب، شكون كنخضوه عاد كيعطينا الزبدة. شكون كنخضوه؟ اللبن، الحليب كيولي لبن، كنخضوه عاد كيعطينا الزبدة. ولا وطاطا ورا سمع ورا اللبن ورا نديروه في الطيكوك، نديروه في الصيكوك والزبده كناكلوها، والزبده نديروها في الخبز. حقاش الصيكوك نجيبو بعدا اللي بغيت نوصل لك انا الزبدة راه ما كيجيبوهاش ولاد البقرة، كتجي من اللبن. من اللبن؟ واللبن يجي فيه الكسكسو، يلا جا فيه البلبوله، جا فيه الصيكوك. والله حضرتك حتى غتحمقيني. شنو حمقك طاطا؟ مش عارفيش بنيتي غتحمقيني. ومش عارفيش والو طاطا. كنعرف انا واخا ماشي عربية راه كنعرف. ماشي العربية ورا مش عارفيش البقرين منين عاوتاني في راسك. وتحية كاع الناس ديال العربيات فين ما كانوا عزاز علينا. شكون هما؟ الناس ديال العربية. تعرفيهم؟ تعرفي الدوار؟ dédicace. شنو هو؟ كندير لهم dédicace ماني كاع اللي ساكن في شي دوار الله يحفظهم. شكون دوار؟ تعرفي سميت الدوار؟ لا. تعرفي الدوار؟ كيعجبوني الدوار اللي كيكون فيهم بقار. عندكمش ما عندكمش بقر؟ لا حنا عندنا بقر. شوف طاطا تعرفوا الحاجة؟ تعرفوا المعلومة؟ دابا البيض البلدي. تجي واحد الدجاجة. تجي واحد الدجاجة تولد واحد الفلوسه. وهاد الفلوس ياك ولادها. سخرهم تقول لهم سيروا جيبوا الخبز كارم، سيروا جيبوا الزراع. الدجاجة تقول لهم جيبوا الخبز كارم، تقول لهم سيروا جيبوا الزراع كلوا على راسكم ياكي. تسخر الدجاجة، الدجاجة الكبيرة ياكي، تسخروا الفروج. يكون وقيلا ولد خاله ولا فروج. سخروا. لا لا ماشي ولد خاله، ولد عمها. ياك تقول لي سير تسخر هذوك الدجاج الاخرين، سير تسخر هذوك الدجاج في داك الصندوق، سير جيب لنا عندهم واحد البيضات. باش نعطيو ولاد الناس ما يفطروا، حقاش امي جداتي تقول لي عطاك البيض عطاه لك الفروج. حقاش يعرفك، حقاش يقول لي نفطر بالبيض بلدي. تقول لي مشيت خديته لك من عند واحد الدجاجه، صافي بارك. يقول لي راه الدجاجة خديته من عندها، وقيلا كتسلفه من عندها. اش تقول من عند شي دجاجه اخرى باش تعطيك انت. تقول لي باش تفطري، فهمتي؟ واش فهمتي؟ صافي، هادشي هو اللي معلومه، المعلومة هادي المعلومه. اختي ما كنعرفش انا نعيش في العربيه، ما عمري ما عشت فيها، ما كنعرفش المساكن كيفاش. قلبتيني شقلبتيني كاع داكشي اللي كنت كنعرف. صافي صافي، حقاش ما مشيتيش العروبيه، حقاش ما تعرفيش. شوف طاطا، نقول لك عاوتاني واحد المعلومة اخرى، نقول لك واحد المعلومة صافي عاوتاني. وهاد المرة عاوتاني سوا وهاد البير طاطا، واش في راسك والبير راه لا لعبوا فيه الوليدات يطيحوا، حقاش البير راه فيه الماء في البحر، حقاش غارق ولا غرق الوليدات. ما يجبدوهمش، يمشيو باباواتهم يكايو واحد مو يخاصم على الناس، يقولوا له فين حضيتي ولدك ياكي. والراجل يجي من الخدمة يقول لمراتو دري واش بقى معاك، ركبي في ظهرك، ماشي تخلي دري مشي طاح في البير. حقاش هذاك النهار مشينا سافرنا ياكي، والوليد الصغير طاح في البير، زلق طاح وطاح، وجبدوا واحد الراجل جبدوا من البير، وذاك الراجل هو يخاف على وقال على باباه وقال قال لي واش علاش طالقين هذا باقي صغير؟ قال لي هذا الولد راه خص المراة تحضيه، قال لي راه خص تحضيه. وهذا الولد اخر هو يبقى يضحك ويقول لهم كنلعبوا، بغا يجبد واحد الجرانه طاحت في البير ياكي، ويقول لي بنجبدو الجرانه. والبير كيكون عنده الباب، كيكون ما عندوش الباب هذاك طاطا، ما عندوش، راه حلو البراهش حقاش يطيروا. منين نمشيو العربية تقول لي ماما ما تدخليش الزنقة، راه كاين الكلب يعضك، كاين البير طيحي فيه، كاين الحجرة تعكلي، كاين الشمس ضربك الشمس، سمعتي؟ تقولي ماما نحضيك، حقاش با يخرجها مني لا طرا وقعت لك شي حاجة. دروج نطلع السطح طاطا، نشر مع جداتي الزرع، يقول لي برك الارض ما قاعدة على سبيطارات، برك حدا امك حضيك، راه بنيتي قالت لي راه تنار تصيفط قرينا الكحله. حقاش بابا يقول لهم حضاو لي بنتي. شنو خافوا عليك من البير الكلاب. والوليد راه ملي تواد بالحجره يخلقني. شتي طاطا، حقاش هو وليدات الله شكون بغيتي؟ بغيتي. بغيتي راه نشرب شي في الصباح، ما نشربوش في الليل، حق الصباح نفطر بيه. انا قتلني تيعصب. واش طاطا شربي شي، شربي المناضه، شربي المناضه طاطا، ما تشربيش اتي، حقاش اتي يشربوا الناس يفطروا بيه. طاطا عاوتاني تفطري. ما خصنيش نشربها. علاش كتفطري في الليل؟ علاش فطري في الصباح، فطري. دابا كنفطر. دابا تفطري وحال. ما عجبني الخبز والزبده. خبز الزبدة والاشي طاطا، راه الفطور راه تفيقي هو تاني، دابا تفيقي. طاطا اش قلت لك؟ شنو قلتي؟ ما قلت لك والو، ما عقلتش. ما عرفتش قلتي. انا ما عقلتش. قلت لك واش درتو العشاء؟ لا. ولا كوكوط علاش محطوطة في الفورنو؟ محطوطة تما كوكوط، فين كتحط؟ ما حطاش تما، واش دايرة فيها الشعرية؟ لا. وعلاش محطوطة؟ محطوطة. تحاولي واش فيها العشاء؟ ما طيبي العشاء دابا ولا ما طيبيهش طاطا؟ درت عشاء، تعشيت انا بالخبز واتاي بالزبده. وانا ايوا انت كل معايا الخبز واتاي بالزبده. باش نفطر. ما تعشيتي، ما بغاتش تفطري. باش نفطر. الا فطرنا ما كنتعشاوش. علاش؟ ما عندناش. اش ما عندكمش الكوكو؟ ها هي شنو ما عندكمش؟ ما عندناش باش نديرو العشاء. صافي طاطا شخصي ويلي ويلي. سيري جيب لي من داركم، سيري جيب لي من داركم شي ميكه ديال اللحم والخضره وندير لبنتي العشاء. يلا سير قول ما باباك حقا، قول يعطيني نشري خالتي فاطمة الشعرية. وكان ماشي دريين كتخرج من دارهم، تقول لها سيري تخرج، تقول لها سيري جيبي من داركم. ولا قولي بابا كيدور معاك. كيبقى كنصح. وجيبيها ليا شعرية، وجيبي خوني لماماك شي ميكه ديال. من الهضرة. شي طاطا شفرش من شفرش دارنا الدجاج واللحم. جيبي لهم شي ميكه اللحم. سمع قالت لها الوليدات ياك خاصهم من الهضرة الولاد ولا والماما ويشهم بابا ويشهم. خاص طاطا يلعبوا في الزنقة الوليدات صدعوا عباد الله. وهالمرة كانت مريضه ياك. وهاد الوليدات لعبوا في الزنقة. المرة ويقول لهم وليدي وليدي راه نتصنت عظامي. كيصدعوا الناس. كيصدعوا الناس ياك. وداك الوليد الاخر ماشي وليد هذاك القبيح هذاك. قال لها وخالتي، قال لها خالتي، قال لها راه ما عندنا فين نلعبوا. قال لها جمي في فمك. المراة يقول لها شنو ولا شنو نقول لك الله يمسخك ياك. والمراة مرة اخرى واحد المرة قالت لي وليدك ماشي عليك. على الوالدين مربوك ياك. علاش قالوا لي بحال هكا؟ حقاش غض عليها الهضرة، حقاش المراة مريضه بغات تصنت عظامها. قالت لي قالت لي ما نصنت عظامي. هما جاو كيلعبوا جاو كيلعبوا قيله صدعوها في راسها. واحد النهار خارج المراة هاد الخبز الفران وشرع عليها بالحجره وضربوها بالكرة، طاح لها الخبز من الفران من فوق راسها. خسروا لها العجينة. خسروا لها العجينة ياك. بقات تخاصم وبقاو يقولوا عليها واه واه واه. والراجل ويدوز ويقول لهم وليدي، قال لهم ما تدخلوش ما تحجموش لا من كبير لا من صغير، ما تسمعوش الهضرة، والديكم ما سوقوش ليكم حقاش ما مربينكمش. ويقول ليه دابا تكبروا وديروا ولادكم وديروا بحال هكا العيالات كبار ولادكم قال ليه ديروا لكم بحال هكايا. هذاك البرهوش ويقول لي صافي عمي صافي اخر مرة نديروا البساله ياك. مزيان هذا زوين. ويمشيو دخلوا دارهم. واش عطاهم ما خاصهم يديروا القبيحة ياك. عطاو خاص وليدات نديروا قباحه ما ردوش الهضرة ياك. بصح خاصهمش يديروا بساله، حقاش حشومه، حقاش خاصهمش يردوا الهضرة على اللي كبار منهم، خاصهم يكونوا يشوفوا شي واحد كبير يحترموه سيدو. ما يلعبوش في الزنقة وقت القيلوله وقت النعاس اللي بغى بنادم يرتاح. طاطا ورا دابا ورا ما نقراوش الحقاش ورا واخا العطلة بنتي، ماشي العطلة ورا مضاربين عاوتاني. لا راه دايرين الاضراب عاوتاني ديما تضاربوا المعلمين والمعلمين والاستاذين والمتخزين ديما يضاربوا. وعلى طاطا ما يحملوهمش، ما يحملوش بعضياتهم حقاش تضاربوا. قالوا علينا عاوتاني ولا دايرين الاضراب. قلنا لك ديك النهار، قلنا لك راه دايرين الاضراب. كان اضراب على الطاعين، على الخدمة. على الخدمة. شكون هما اللي خدامين طاطا؟ ما خدام شكون خدام؟ ما عرفت بنيتي والله ما عرفت شكون اللي خدام وشكون اللي ما خدام. طاطا واش ما تخزن خدامين؟ فاش خدامين؟ في الخدمة. شي خدمة؟ كيقريو. شكون يقريو؟ التلامذ بحالك. قراونيش ولا ما قراونيش؟ قلنا لك دايرين الاضراب واش ما كتسمعيش انت؟ ولا ما خدامينش راه وقيلا خرجوا من الخدمة، ما بقاوش وقيلا لا متخزين ومعلمين واقفين دابا ما كيقريوش، واقفين. ما انت ما فهمتيش الاضراب، واقفين ما دايرينش الاضراب. قال العام الاخر العام الجاي نمشي نقرا في واحد المدرسة ب4000 ريال وقيله ان شاء الله. حقاش المدرسة اللي نقرا فيها لا فابور، ولكن هذيك المدرسة الاخرى ما يضاربوش فيها حقاش نقرا في الاخرى. نقرا في المدرسة فيها واحد الطوموبيله ياك، فيها والو الاستاذة ما تضاربش مزيان شيء احسن. حقاش المدرسة نقرا فيها ماشي نخلصوا الفلوس، هذيك الاخرى نقرا فيها انا نخلصوا فيها 4000 ريال. شيء احسن باش نقرا نولي نكبر نولي طاطا. حقاش وليدات الله شكون بغيتي نشرب شي في الصباح، ما نشربوش في الليل حق الصباح نفطر بيه. انا عرقتني يا عسف. واش طاطا شربي شي، شربي المناضه، شربي المناضه طاطا، ما تشربيش اتي حقاش اتي يشربوا الناس يفطروا بيه. طاطا عاوتاني تفطري. علاش كتفطري في الليل؟ علاش فطري في الصباح، فطري دابا كنفطر. دابا تفطري وحار. ما عجبني الخبز والزبده. خبز الزبدة واشي طاطا الفطور دابا تفيقي هو ثاني دابا تفيقي. طاطا اش قلت لك؟ شنو قلتي؟ ما قلت لك والو، ما عقلتش. ما عرفتش قلتي. انا ما عقلتش. قلت لك واش درتو العشاء؟ لا. ولا كوكوط علاش محطوطة في الفورنو؟ محطوطة تما كوكوط ما فين كتحط. ما حطيتش تما. واش دايرة فيها الشعرية؟ لا. وعلاش محطوطه؟ آه، محطوطه. تحاولي لي واش فيها العشاء؟ ما طيبي العشاء دابا ولا ما طيبيهش طاطا؟ درت عشاء، تعشيت انا بالخبز واتاي والزبده. وانا؟ ايوا انت كولي معايا الخبز واتاي والزبده. باش نفطر، باش نفطر. ما تعشيتي، ما بغاتش تفطري. باش حنا نفطر. الا فطرنا ما كنتعشاوش. علاش؟ آه، ما عندناش. اش ما عندكمش الكوكو؟ ها هي شنو ما عندكمش؟ ما عندناش باش نديرو العشاء. نبغاو نديرو. صافي طاطا. جيب ليا. صافي طاطا، شختي ويلي ويلي. سيري جيب سمعوا. ليا من داركم، سيري جيب ليا من داركم شي ميكه ديال اللحم والخضره وندير لبنتي العشاء. يلا سيري قول ما باباك حقا، قول يعطيني نشري خالتي فاطمه الشعريه. وكان دابا شي دريه كتخرج من لدارهم، تقول لها سيري، تخرج، تقول لها سيري جيبي من داركم ولا جيبها، قولي بابا كيدور معاك. كيبقى مني كنصح. وجيبيها ليا شعريه، وجيبي خوني لماماك شي ميكه ديال. تصوري صافي طاطا، من الهضره شي طاطا، سفرش من سفرش دارنا الدجاج واللحم. جيبي لهم شي ميكه اللحم.